موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع مع سوما. المقطع راح نلعب فيه competitive. المقطع رهيب جدا، فيه ضحك وفيه اهداف حلوة وزي كذا. فقبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا بالقناة اذا كنتم مشتركين وفعلوا زر التنبيهات اهم شيء. لا تنسون رابط Rocket League Exchange حق الموقع، يقول لي يعني ترى ما حد يشتري، يعني اللي يبغى يشتري يحط كود VSL وبكذا يكون داعم كبير لي، يعني افضل من انك تستخدم كودي في ال item shop. ترى ان شاء الله المقطع يعجبكم، لا تقصرون بالدعم وخليكم على المقطع. حلو. Okay. ايش صار؟ فجره بس نفس اللي صار. Okay. يا ساتر. Mine mine عندك؟ لا بيته. هلا هلا. الو. Okay علق. فيك. بس شوف هو الحين بيروح مستعجل، بيخاف انك تلحقه اصلا. Okay. Okay نقشها من تحت تقدر؟ لا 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 بعيد بعيد. GG. تقدر؟ Good job. خذ boost. يمين لك ثانية. جراني تسوي شيء؟ شكرا. ايوه بالمسحة لك. خل شوف اخرتنا معاه. دورك. سهل سهل. علي علي. والله جامدة بس قهر. Nice. والله ميلت ام السيارة في اخر لحظة، جد جامدة. Good job. I know I know. حاول حاول. انك تعود نفسك. لمسة بس يقطع ام التيكي تاكا. Good job good job. اتوقع انك قاعد في شيء صح؟ لا لا ما احس قاعد فيه. Okay. لمسة. بس يا عمري يا شيخ. والله نشبناهم نشبه. عطى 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 عطى. يلا what save what save what save. قلب على خويه no what save. قدها اجل هو. ها take take. والله العظيم اصدق سجل هدف قلب what save. Again دفيته. عارضه امي boost. Easy game. خليني المسها. اني قلبت القطوه انا. قاعد فيني بورها على فوق. بيت باس فوق عندك. راح فجر. اخ يا نتي. Nice shot. حتى انت ملقلق. وصل نتي ورجع. شوف هنا رجعني على ورا. ما يبوس. لا. يا تكفى. حلوة يا عيني يا عيني تبليك. تدري كانت النية redirect بس سريعة مرة هي. انشب. ايه ايه انشب. Don't worry man. تعال انت. يا عيني بس easy. لا كان subscribe. والله no boost اقسم بالله، حتى يوم جيت تاخذ boost شطفته. Okay هذا بثبت الحين بس بخش عليك. يا عيني. Don't worry bro. بيطلع الحين. يلا يلا برا يلا يلا يلا. وكنت يا شيخ ترى ملقلق. سلوم انا مو واثق فيك. ايوه بالضبط. ما عليك ما عليك. سلوم انت كريه، انت ما تعرف تلعب، انت زبال، العب كويس. يجيك اللعب الكريه، يجيك اللعب الكريه، يجيك اللعب الكريه، روح. جاك بس لعب كريه يا بوي. انا اكتشفت اكتشاف. ايش؟ الحين بيقلب سام. سوى kick off كويس. سلوم يا كريه مو زيك يا noob. انا صرت noob دقيقة ايش السالفة؟ انا noob noob بس مو زيك. عيني صار يفجر بعد لعب نظيف. ايه سلوم حتى ما تعرف تشوت قطع بيسك. ابدع انت. ابدع الثاني. يلا غلط خلاص. الله يا noob. اهم شيء يلا يا noob. عشان ما اضيعها ارجع على ورا اسوي jump. اضيعها سوما والله lag. والله ما شفتك. والله حيفجر يا noob. عشان هذه للحين صامع يا noob. يلا يا noob. والله اسطورتي ال noob. طالع معك. بسرعة يما يصدمني. لا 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 اشوفك وين يا مهاجر. I trust you. تلزق. اوه السلام عليكم. بسرعة بسرعة. لا ياسين ما ياسين. يسار يسار. تكبر تكبر. محمد شرح شو اسمه جعفري. fake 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 بسوي fake بسوي fake بسوي. شو هذه العيون تبي يمين بسرعة. VSL في والله متكلم قبلها ترى بكثير وانا بالهواء قبل لا تنزل نهائيا. اسمع good job براد لك. بوست. ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك اضبطك. skip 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 skip. اللي ضدنا مستمتع. ايوه what لمسات احترافية. طيب الدف اللي صار وال مشي مش ثانية ثالثة رابعة. الله والله انه مسكين اقسم بالله انه مسكين. ام القهر اقسم بالله العظيم تيكي تاكا ابن الكومباكابانا. الله يسلمك قريت باسانا حبيبانا. هوب هنيك على الزاوية. السلام عليكم. وعليكم السلام. wow let's go. سومر ليش ما تلعب اسيستات من اول؟ والله قاعد احاول بس ما حد يفهمني. ما حد يفهمني. لا هذه مشكلة. okay داخل. ماذا قلت لك ايها الفتى؟ قلت لك اننا سنفوز في هذا ال game، ان لعبنا جميل جدا، اسيستات تطرب المشاهد والمستمع. حلو. عطها double بس انها سهلة جدا. ترى بلكتها الان انتبه يعني جمال الكره يضيع. الله عليك والله اسطورة. حبيبي. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. روح روح. هذه امشي امشي بالك شكلك. السلام عليكم. والله ما تصدق كنت بقول والله ما تجوز، قلت والله ما تصدق. الحمد لله لساني نطق بشيء صح. باقي دقيقة. حلو. هذا اول هدف. ما عليك. ماشي. شوف 4 4 11 11 1. ها؟ ما في لا تزرف. ما ابي ازرف راح افجر. انت كنت ناوي تفجر ذا ونط صح؟ لا دوره. هذا داخل. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله استمتعت، يعطيكم العافية على كل شيء. مستعجل ليش طيب؟ كوعت للكيس. الكيس طلع فمي. قناة سوف بال description like عشان نشتري كيس جديد و PC جديد. السلام عليكم.